الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بيكم. في مرضين او حالتين بيتنافسوا قدام عيني دلوقتي، شايفهم كويس جدا في المضاعفات. طبعا في امراض كتيره مضاعفاتهم كتيره، يعني السكر والضغط تلاقي انه على قمه طبعا ما يسمى بالمضاعفات، لكن لو حطينا بقى اتنين مرضين كده هتلاقي الشخير والسمنه. طب سيبنك من السمنه دلوقتي، الشخير حطه من ضمن الامراض. الشخير مرض، مرض، حاله مرضيه. الشخير له مضاعفات كتير لدرجه ان انت حاطه جنب السمنه. ده انا احطه جنب السمنه والشخير يعني يقعد ليه؟ عد معايا. الشخير مرتبط بضغط الدم العالي، انقطاع النفس الانسدادي اللي انتم شايفينه دلوقتي ده. الشخير مرتبط بمشاكل في الشرايين التاجيه، امراض القلب التاجيه اللي هي مشاكل الشريان التاجي. الشخير مرتبط بالسكته الدماغيه، باضطراب كهربة القلب، الاكتئاب. الشخير يلعب دور مهم في تنشيط البؤر الصرعية. الله، يبقى الشخير ده من ضمن الأمراض اللي توضع على قمة حالات ليها مضاعفات أو مصاحبة بمضاعفات كثيرة. ولذلك مريض الشخير أو المريض اللي بيعاني من الشخير ده مريض يوضع في الاعتبار، دراسته بدقة شديدة جدا جدا. هنشوف ضغط دم وهنشوف مشاكل الكهرباء بتاعت القلب بتاعته، السكتة الدماغية لازم نحطها في الاعتبار، كل الحاجات اللي احنا قلناها. تعالوا نعيش مع هذه الحالة المرضية المثيرة جدا مع ضيفي العزيز، واحد من نجوم عالم الأنف والأذن والحنجرة، الاسم القدير الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم، استشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه الأنف والأذن والحنجرة، استشاري العلاج بالليزر وزمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، والأستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم. أهلا بيك يا دكتور هشام. أهلا يا دكتور أيمن. أنا حطيت الشخير مع مجموعات الأمراض ذات التواجد القاسي على مرضى، مع السمنة، مع الضغط، مع السكر. هو نفسه بيعمل ضغط الحقيقة. أكيد حضرتك بتقول حضرتك حطيت الشخير مع الحاجات دي، الشخير هو مسبب الحاجات دي، فده معناه إن الشخير على قمة هرم المشاكل الصحية للإنسان. أنا عايز أقول كلمة شخير وأحط جنبيها كلمة تانية، شخير أكسجين. والسؤال اللي بعد كده، إيه أهمية الأكسجين بالنسبة للشخص؟ بالنسبة لحياة الشخص. الأكسجين هو حياة الشخص. بمعنى إيه؟ بمعنى إن لو الأكسجين اللي حضرتك بتتنفسه من مناخيرك قل، بمعنى ده بيوصلني إيه؟ بيوصلني إن كل خلية في الجسم بتتأثر بنقص الأكسجين اللي ابتدى يدخل من الأنف. عشان كده إحنا ما نستسهلش أو نفتكر كلمة شخير هي صوت عالي مزعج. ده المسمى البسيط جدا لأي حد ممكن يسمع كلمة شخير أو ما يعرفش ما بعد الشخير شكله عامل ازاي. لأن الشخير عندنا احنا بنقول دايما الشخير عندنا دايناميك يعني متحرك، يعني بيسرق. يعني ايه بيسرق؟ يعني النهارده انا بطلع صوت، وصوت بعد كده بقى صوت عالي مزعج، بعد كده بقى مزعج جدا للي حواليا وللجيران، بعد كده الصوت المزعج ده ابتدى يحصل خنقة وقفلة نفس وتوقف نفس. يعني معنى كده ان يعني الاكسجين اللي ابتدى ب مثلا ال 90 95% عند الشخص الطبيعي نسبة الاكسجين في الدم، بعد كده ممكن يوصل ل 70 و60، ودي في منتهى الخطورة، بتوصلنا لكل المشاكل اللي حضرتك قلتها. ولما بنوصل لها بيبقى صعب جدا ان احنا ممكن نرجع مره تاني، احنا بنوقفها بس. عشان كده موضوع الشخير يساوي عندي حياه، يساوي عندي اكسجين، يساوي عندي كل خليه في الجسم بتتاثر، من اول المخ
لغايه اقل خليه ممكن حضرتك الشعر تتخيلها. بتأثر، الشعر ضفائر بالظبط كده. ضوافر بتأثر، اللي هي الجزء اللي بنقول عليه مهمل في الجسم يعني. طيب هناك أقاويل، عنواننا النهارده اسمه كده هناك أقاويل. أول أقويلة من الأقاويل دي إنه عمليات الحاجز الأنفي يمكن أن تعود مرة أخرى. من مبدأ والله اللي بيقول المقولة دي أو اللي بيردد هذه الإشاعة يعني، بقول عليهم دايما هم سذج بس يحترم سذاجتهم. انه هم اقول لك يعني انا بحترم السذاجه بتاعتهم دي. يقول لك ما انت بتقولوا دايما ان عمليات غضروف الاذن بنخاف لا ترجع تاني، الودن ترجع تاني تتكون، تبدا تتحرك للامام مره اخرى. فهم بيقول لك ان الانف زي الودن، ده تفكيرهم. كويس جدا. غضروف الودن مختلف تماما عن غضروف الانف. اللي هو الحاجز الانفي مختلف تماما. ليه؟ لان غضروف الاذن، ودي نقطه جوهريه جدا جدا في اجابه السؤال بتاع حضرتك. غضروف الاذن انت ما بتشيلش الغضروف كله، انت بتشيل جزء وبتشيل جزء عشان تعمل تجميل للاذن. وممكن الجزء اللي بتشيله يبقى زياده او يبقى قليل، فبيحصل فيبروزس او تليف ممكن يرجع شكل الاذن زي ما كان او يغير من شكلها. انا بتكلم كلام علمي. تمام. اما الغضروف الانف ايه؟ اللي هو الحاجز الانفي، غير الغضاريف، عشان بس يبقى ان الناس ما تلخبطش. لا، الحاجز الانفي اللي هو غضروف وليس عظم. الحاجز الانفي انا بشيله تماما، ما بشيلش الجزء المعوج، لان في نوعين من الحاجز، عمليات الحاجز الانفي، اللي هي السيبتوبلاست اللي هو تجميل الحاجز الانفي، والجزء الثاني اللي هو سبيوكس ريسكشن اللي هو ازاله الحاجز الانفي. الناس ايه ده ممكن تتخض جدا، ايه ده انت هتشيل الحاجز الانفي؟ انا بشيل الحاجز الانفي، ما بسيبش فيه ملي معوج. ملي معوج. بشيل الجزء المعوج منه. طبعا انا بشيل الجزء المعوج منه بنسبه 100%. عشان كده الجزء المعوج ده لما بيتشال ما بيبقاش فيه اجزاء تانية يحصل فيها تليفات وترجع مره تاني. معايا حضرتك؟ فاهم. دي نقطة مهمة جدا. دي حاجة. الحاجة التانية أنا بشيل الحاجز الأنفي تحت المنظار. فالمنظار ده بيديني نسبة رؤية 100% جوه الأنف من أول نقطة لغاية آخر نقطة. دي الحاجة التانية. الحاجة التالتة العمليات الحاجز الأنفي. عشان كده دايما الناس تيجي تقول لي أنا عملت الحاجز الأنفي ورجع تاني. أقول لها رجع تاني دي مش الحاجز الأنفي بقى اللي رجع تاني. لا، يبقى في جزء في الحاجز الأنفي ما اتعملش كويس، عشان كده الشكوى رجعت تاني. عشان كده مقولتي الشهيرة بكل تواضع، يا جماعة لو حد عمل عندي، بكل تواضع، لو حد عمل عندي حاجز أنفي ورجع تاني يقول لي. بس يعني قولا واحدا. يعني الجملة الأخرى أنه كلمة رجوع الحاجز الأنفي مش مرتبطة بالعملية، مرتبطة بأنه لم يتم الإجراء بتاع العملية بالشكل الأمثل يعني. يعني هو ده الكلام، هو ده الجملة اللي ما رضيتش أقولها الحقيقة. لا هي دي لازم تبقى واصلة للناس. هي دي الجملة اللي ما رضيتش لكن هي لو اتعملت صح العملية لن يعود الحاجز. بالظبط 100%. طيب السؤال الثاني بقى، يقولون برضو أو في مقول إنه الحاجز الأنفي للست غير الحاجز الأنفي للرجل، ده معتقد. قصد حضرتك في التكوين التشريحي وشكله ولا في الشكوى والإجراء العملية؟ برضو ده وده. لا، هو في يعني التكوين التشريحي الاثنين زي بعض. لكن هو انا بتكلم الحاجز الانفي بالنسبه للبنات غير الشباب والولاد. ليه؟ لان البنت الحقيقه الحاجز الانفي بالنسبه لها مشاكله مختلف عن الشباب تماما. الحاجز الانفي من مشاكله اولا غير سده الانف وغير الصداع وغير المخاط وغير الكلام ده كله بالنسبه للبنات مختلف. لان الحاجز الانفي لما بيتعوج، ناس كتير جدا بتيجي تقول لي مثلا انا ما بشمش، أنا ما بتذوقش، أنا عندي صداع، أنا عندي بلغم، أنا عندي ريحة مش كويسة في زوري. تخيل الحاجات دي كلها أكشف ألاقي حاجز أنفي موجود. هو السؤال إيه علاقة الحاجز الأنفي باللي أنا قلته كله؟ الحاجز الأنفي لما بيتعوج بيلخبط دخول الهواء جوه الأنف ببساطة شديدة جدا. وحضرتك عارف ان الفاكتوري نيرف موجود في الروف بتاع النوز او اللي هو عصب الشم موجود في سطح اعلى جزء في الانف فوق. فلما يبقى في حاجز انفي معوج ويعوق دخول الهواء، فالهواء ما بيدخلش لسقف الانف فوق. هواء ما دخلش لسقف الانف فوق، يبقى الشم بتاع الانف نفسه
او احساسك بدخول الهواء او احساسك بالشم قل. عشان كده كتير جدا من الحاجز الانفي بيبقى معاه قله شم. الحاجه اللي بعد كده على طول في مخاط في الزور. طب المخاط ايه علاقته؟ طبعا الانف مقفول، ما عندكش سكه للهواء غير البق. انا بخاطب العقل على فكره، انا ولا بخاطب دكتور ولا بتكلم كدكتور تماما، بخاطب عقل واحد قاعد قدامي، شخص طبيعي. قفلت مناخيرك، فتحت بقك، دخول وخروج الهواء من الفم يعمل ايه؟ مشاكل في الفم عباره عن جفاف، التهابات، لو في لوز يحصل لوز ملتهبه، التهابات في الحلق مزمنه، ده كله يؤدي الى بلغم ومخاط في الحلق. بلغم ومخاط فترات طويله يعمل لي التهابات مزمنه، يعمل لي ريحه وحشه. عشان كده كتير جدا من البنات بيبقى عندهم ريحه وحشه ومخاط تيجي تقول لي انا عندي مشكله كبيره جدا، ما بتذوقش بسبب البلغم، ريحه وحشه في بقي، وعلى طول ببقى عايزه بصاق، يعني ابصق على طول. طبعا بالنسبه للبنت دي كارثه. الحاجه الثالثه المهمه او الرابعه المهمه جدا، مشاكل المعده، الغازات. حضرتك بتنام الانف مقفوله، فبتفتح بقك، هواء بيخش من مجرى غير طبيعي، بدل ما بيخش على الصدر بيخش على الاسوفيجس اللي هو المريء، يبتدي يخش على المعده يعمل غازات. كتير جدا من عيانين الحاجز الانفي يبقى عندهم مشاكل في المعده، هو مش عارف، يقول لك عندي ارتجاع مريء، عندي غازات، عندي جرثومه معده، عندي تقلبات ومغص واسهال وامساك معدتي. نعمل الحاجز الانفي الدنيا بتظبط كأن بالظبط سحر عملته. طبعا مفيش حاجه اسمها في الطب السحر، ولكن انا بقول كشكوى الدنيا بتتغير عند المريض، وخاصه بقى هو ده سؤال حضرتك عند البنات. الكلام ده كله عند البنات مهم جدا. تقول لي انا اخش ازاي اتجوز واطبخ وانا ما بعرفش اشم؟ عندها حق. مش عارفه استطعم الاكل؟ عندها حق طبعا. يقولون دايما عن عمليه الحاجز الانفي انها عمليه المليمترات، تحتاج الى مهاره خاصه، لان انا بتكلم في مليمترات يعني. ده كلام مظبوط 100%. عشان كده زي ما قلت لحضرتك في الاول ان عمليه الحاجز الانفي لو اتعملت بنسبه نجاح 99 ما بتنجحش. انا في رايي الشخصي ما بتنجحش، والعيان بيخرج يشتكي. ليه؟ برضه انا كل حاجه عندي ليه؟ لان حضرتك تخيل الانف هنقسمها ثلاث مراحل. مرحلة أولى، مرحلة تانية، مرحلة ثالثة. عوجة الحاجز الأنفي ممكن تبقى في الجزء الأمامي، في الجزء الأوسط، أو في الجزء الخلفي. أنا هعتبر إن في جزء صغير جدا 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 5% ما اتعملش في الجزء الخلفي من الحاجز الأنفي. كويس؟ وعملت 95% من الجزء الأمامي، أخذا في الاعتبار إن الجزء الأمامي هو الجزء الواسع في الأنف، اللي هو فتحتين الأنف. كل ما بتدخل الدنيا بتضيق لغايه ما بتوصل للجزء الاخراني خالص بيبقى ضيق جدا. فالجزء الاخراني ده اصعب جزء في الحاجز الانفي، لان لو ما اتعملش هيفضل في سده في الجزء الخلفي في الحاجز الانفي وكانك ما عملتش حاجه خالص. عشان كده بنقول الحاجز الانفي لو ما اتعملش بنسبه تصحيح. عشان كده دايما انا اما ببص للعيان بعد ما بيجي لي وابص في مناخيره، الحقيقه بتطلع مني جمله عفويه جدا، بقول له مناخيرك مسطره، الحاجز الانفي بتاعك مسطره. يعني لو جبت حاجه وعملتها مسطره هتخش مش هتحس ان في ملي ده بفضل ربنا علينا يعني. مش هتلاقي ملي معوج. وده هو الكي والجمله الذهبيه بتاعت الحاجز الانفي، لازم تعمل بنسبه نجاح 100%. لازم، لانه يعني زي ما عمليه اول اور نان، لما اعملها كويس جدا واحصل على نتائج كويسه جدا، لو سبت اي مشكله هتعود لينا بمشاكل عنيفه جدا. السؤال بقى يعني ادي الحاجز الانفي اهوت، طبعا اعوجاجاته واحتمالاتها كثيره جدا، قد تكون درجات، لكن الاجهزه الحديثه لعبت دور كبير جدا في انه العمليه دي تبقى عمليه متقنه للغايه، عمليه معموله بدقه كامله. لان حضرتك اتكلمت على المنظار وقلت المنظار يتيح لنا رؤيه جيده جدا، ايضا هناك اجهزه اخرى غير المنظار. مظبوط. بص حضرتك، هو طبعا انا اتكلمت عن الحاجز الانفي، لكن انا الحقيقه كان المفروض يبقى دخل في كلامي في الفتره اللي فاتت جمله مهمه جدا او كلمه مهمه جدا، غضاريف الانف. غضاريف الانف دي دلوقتي هي زي ما بيقولوا ايه، هي ال الشيء المخفي واللي الناس كلها بتشتغل عليه دلوقتي، غضاريف الانف. وانا عامل زي ما بيقولوا ايه، هجوم شرس جدا لعمليات غضاريف الانف، شرس.
ليه؟ لان غضروف الانف ده احنا عايزين نعمل له حلقه كامله او حلقتين كاملتين عشان نعرف وظيفه الغضروف الفسيولوجيه شكله عامل ازاي واهميته في الانف. يكفي اقول لحضرتك جمله بسيطه جدا، ان عوجه الحاجز الانفي للناحيه هنسميها اليمين، سبحان الله ربنا عامل توازن في دخول الهواء في الناحيتين عشان يوصل لغايه الروف بتاع النوز او سطح النوز فوق خالص، الانف فوق خالص، عشان تقدر تشم وتحس بدخول الهواء بالاعصاب دي. وفي الناحيه الثانيه لازم دخول الهواء في الناحيتين يبقى 50-50. طب لو في ناحيه 20-80 سبحان الله بتبص تلاقي الغضروف اللي في الناحيه الشمال راح حصل له تضخم عشان يخلي الهواء في الناحيتين يبقى 50-50. هو مش 50-50، هنسميهم متساوي 20-20. واخد بال حضرتك ازاي؟ فتضخم الغضروف الفسيولوجي او الوظيفي ده حاجه من عند ربنا. اللي بيحصل ايه دلوقتي؟ اللي بيحصل ابص مناخير العيان ده انت عندك غضروف. طب هو السؤال المهم جدا اللي لازم كل الناس تساله، هو الغضروف ده تضخم لوحده كده فجأة صبيحة الصبح لقيت الغضروف تضخم ولا في سبب؟ ده سؤال مهم جدا وسؤال جوهري. لا يا جماعة من فضلكم، الغضروف لما بيتضخم أنا بدور على سبب تضخم الغضروف. حلو. وأعالجه. أعالجه إزاي؟ زي ما يكون. يعني لو حساسية بسبب تضخم أعالج الحساسية. لو حاجز أنفي خلى الغضروف يتضخم أعالج الحاجز الأنفي. نمرة 1 ونمرة 2 لو نفع أتدخل في الغضروف أصغره قليلا جدا أصغره. عشان كده الأجهزة عندنا النهاردة بقت إيدنا ورجلينا. بمعنى عملت عملية حاجز أنفي، بعد ما بخلص العملية تماما دايما نقول للعين كده أنا أعمل لك الحاجز الأنفي وهشوف الغضروف، لو هينفع أصغره شوية هصغره. لأن 99% من العيانين أنا جاي عايز أعمل غضروف. يا جماعة أنا ما بعملش غضروف، ما فيش حاجة اسمها عندي غضروف، عملية غضروف، ما فيش حاجة عندي اسمها كده. فبعد ما بخلص عمليه الحاجز الانفي خلاص الحاجز اتظبط 100%، ابتدي اشوف الغضروف الانفي اخباره ايه. لو في تضخم انا لا اتعامل مع الغضروف خارجيا، انا بتعامل مع الغضروف داخليا. يعني ايه داخليا؟ يعني عندنا جهاز حديث جدا اسمه الشيفر. الشيفر ده جهاز بيصغر وبياكل في الانسجه ببساطه. كويس؟ فانا الغضروف اهو، انا بجيب جهاز الشيفر واروح مدخله جوه الغضروف، ويمكن هو قدامنا هو ده الشيفر، وبروح مدخله جوه الغضروف وابتدي ياكل من انسجه الغضروف الداخليه قليلا لغايه ما احس ان الغضروف ابتدى ينكمش. بس يبقى الجدار الخارجي بتاع الغضروف مظبوط 100%، مفيش اي مشاكل، والغضروف نفسه صغر. عشان عارف حضرتك انا ممكن ما اعملش الغضروف خالص واسيبه متضخم، بس العين بعد العمليه هيجي يقول لي انا عندي الناحيه الشمال فيها سده شويه، انا ممكن اسيبه له، لكن وبقول له انتظر لمده 6 اشهر هتتحسن لوحدك. ليه؟ لان وظيفه الانف ان الناحيتين بيظبطوا بعض، الغضروف هيصغر مره تاني لانه ازلت السبب بتاع الغضروف بالظبط. لكن انا بحب اخلي العيان يخرج من العمليه برضه حاسس بتحسن كويس جدا، فبصغر الغضروف شويه بالشيفر عشان يبتدي يحس بتحسن. وهي دي الحقيقه فلسفه العلاج بصفه عامه. في جمله اخيره عايز اقولها لحضرتك الحقيقه، يعني انا قعدت سنين طويله جدا في احدى القنوات بعمل حلقات تحت مسمى حكيم الانف والاذن. وكلمه حكيم كلمه الحقيقه كلمه بتهزني جدا، وكلمه انا متمسك بيها جدا. الطبيب على عيني وعلى راسي، انا طبيب، لكن الطبيب لازم يبقى حكيم يعني قياس البنفيت هي كده بالظبط والخسائر. مش كل عين زي التاني. احنا انا اسف دايما اقول انا مش عندي موتور عربيه بعمل له عمره وبغمض عيني وشيل جيب حط شيل حط شيل، لا انا كل حاله غير التانيه 100%. انت نورت وابدعت كالعاده. نورت لنا حتت مهمه جدا. الحاجز الانفي عمليه مهمه، عمليه وان كانت مليمترات فيها مهمه قوي، لكن هذه المليمترات قد تغير استمتاع الانسان بالحياه وتؤدي الى الكثير من حلول لمشاكله، مشاكل السكر، مشاكل الضغط العالي، مشاكل الاريزميا، اضطراب كهربة القلب. انتبهنا الى انه عمليه تصحيح الحاجز الانفي ينبغي ان نكون حذرين جدا في التعامل مع الغضروف،
وأن نقدر هذا الغضروف ونحترمه وننظر لمسبب مشاكله وليس له هو شخصيا، وإنه المريض لا ينبغي أن يطلب نوع من العمل. المريض عنده مشكلة بيجي يقول أنا عندي المشكلة، لكن ما يقولش إحنا من السوبر ماركت هعمل كذا، لكن أنا عايز أحل المشكلة ونحن علينا أن نقرر ما هو المناسب له. نورت وشرفت. اشكرك يا دكتور عين. ضيف العزيز واحد من نجوم عالم الانف والاذن والحنجره الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر وعضو زماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، والاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير، ضيفا فوق العاده في الناس الحلوه. خليكم معنا. أنا اسمي دكتورة إنجي محمد إبراهيم، عمري 23 سنة. كانت شكوتي الوحيدة إنه أنا مش بعرف أنام، وكنت دايما لما أجي عايزة أنام كنت دايما بزكم، وكان الأهل عندي دايما يعرفوا إنه خلاص كده إنجي عايزة تنام. كنت دايما بشتكي من موضوع إن أنا مش بعرف أتنفس، وكنت بس مجرد ما بنام خلاص أنا مناخيري بتقفل، فكان الموضوع عندي صعب جدا وكنت بشتكي فيه يعني من عمري 23 سنة. أنا 23 سنة حقيقي ما شمتش، ما كانش الشم عندي كويس يعني. كان دايما يقولوا لي او شخصوني بمعنى انه حساسيه، وتواصلت مع الدكتور هشام ابراهيم وخدت معاه موعد وجيت. هو مجرد بس ما نظر كده قال لي هو خلاص ده الحاجز الانفي معوج، وعندك الغضاريف عندك كمان لازم يعني هي كبيره لازم تصغريها. فقلت له لا خلاص انت بقى فاهم الموضوع فكده صح. فقال لي رجح لي العمليه يعني، وانا طبعا على طول دخلت فيها لان انا كنت تعبانه جدا من سنتي الاولى لحد 23 سنه كنت حقيقي ما بشمش. جيت بالفعل عملت العمليه، حددت الموعد وجيت قابلت دكتور هشام ابراهيم وقت العمليه، وطمني جدا قبل العمليه وانه الدنيا تمام وكل حاجه وبس، وتم تخديري ونمت. وبعدين هو ما خدش وقت يعني، هو مجرد ساعه وبس، وخلصت العمليه. وبعد ما خلصت العمليه طلعت حط لي الدعامه وقال لي الدعامه دي هتفضل معاكي ل10 ايام. فهو مجرد ما شالها انا بدات اشم. بعدين الدكتور هشام ابراهيم قال لي لا انت كده بتهزري فقلت له لا والله انا بجد شم. هو جاب لي عطر وحطه لي على ايدي، وبعد ما حطه لي على ايدي قال لي انه شمي وكده. فانا شميت وقلت له انا بالفعل شم الموضوع يعني، لا انا شم بجد شم. اوعوا كلامنا في برانش معين من برانشات طب الاسنان زي التجميل او زي الزراعه يدوك انطباع ان طب الاسنان هو تجميل وزراعه وبس. الحكايه دي انا بخاف منها جدا. التقويم من الفروع اللي بيبقى اللايت عليها قليل جدا جدا علشان بتاخد وقت، عشان دايما الناس عايزه احسن حاجه في اسرع وقت، ويا ريت تخلص كل حاجه في 3 دقايق يعني ما تزودش عن 3 دقايق. بيقول لك ان لا انا كده لابس جهاز والجهاز وراه سلك، فهيضطر ان هو يركز ويحط الفرشه ويقف وينظف كده وينظف كده، فيعمل ايه؟ يكسل ما يعملش حاجه خالص، يبقى المنظر وحش قوي. يعني تخيل تقويم وسلك ومتراكب عليه اكل، منظر مش جميل. التقويم ممكن نعمله في اي سن، بس مش في كل سن هينفع نجيب النتيجه المرضيه للمريض.